في غاية الأهمية. ركزوا معاي شوي. في الصيف ممكن الكلب يتعرض لضربة الشمس أو الإجهاد الحراري. هني يتطلب منك على طول توديه عند الطبيب البيطري، يعني ارتفاع حرارة جسم الكلب عن المعدل الطبيعي ممكن تؤدي حياته للنفوق ويمر بمرحلة اسمها السكتة الدماغية. يسبب الإجهاد الحراري تلف الأعضاء الداخلية وبالتالي الوفاة، مثل القلب، الكبد، الكلى يصيبهم تلف. شلون؟ معقولة؟ هل هو بسبب الحرارة الشديدة؟ هل ممكن يصير بس في الصيف أو حتى في الجو المعتدل؟ يصير في أي وقت. من أهم أسباب الإجهاد الحراري وجود الكلب في بيئة دافية ساخنة ورطبة بسبب الظروف الجوية. فالكلب يعتمد على اللهاث، فيلهث الكلب ليبرد حرارة جسمه، وإذا كانت الظروف متعبته فيتعب في هذه العملية فيؤدي إلى الإجهاد الحراري. عدم وجود مكان يتظلل فيه من أشعة الشمس المباشرة. إذا كان كلبك يعيش برا المنزل في الهواء الطلق، لازم تتأكد أيضا من وجود الظل والماء. سمك فرو الكلب، والفرو يحبس الحرارة وبالتالي يصعب عليه يبرد نفسه. التمشيط اليومي أو حلاقة الشعر وكذلك الحمام الأسبوعي راح يخفف ثقل الفرو. عدم شرب كمية كافية من الماء. وفر لهم الماء البارد، برد الماء في الثلاجة، أو إذا عندك ماء دافي حط فيه مكعبات الثلج. ترك الكلب في غرفة أو سيارة بدون تهوية. أبد لا تترك الكلب في السيارة أبدا، لأن درجات الحرارة ترتفع بسرعة كبيرة حتى في أيام الطقس المعتدل. تجنب تمشي الكلب على أرضية ساخنة، عن طريق أقدامه راح يمتص الحرارة الشديدة. تأكد أن التكييف دايما شغال. إذا ما تقدر تخلي التكييف شغال، شغل المروحة وصك الستاير عشان تمنع أشعة الشمس إنها تدخل وترفع حرارة الغرفة. أعراض الإجهاد الحراري: اللهاث الزائد، سيلان اللعاب، العصبية، لسان أحمر لامع، احمرار شديد أو شحوب في اللثة، زيادة في معدل ضربات القلب، ضيق في التنفس، الغثيان أو الترجيع، الإسهال أو الإسهال الدموي، الدوخة، الترنح، الخمول، الضعف، الرعشة في العضلات، رعشة في أسفل البطن، عدم القدرة على التبول. أنت كمربي إذا شكيت أن كلبك تعرض للإجهاد الحراري، نصيحة مني توديه على طول عند الطبيب البيطري علشان ما تخسره. ديابلو يأيدني هالكلام، صح ديابلو؟ يقول صح. ممكن يكون عنده الإجهاد الحراري تعرض له نقول 11 الظهر وبينت عليه الأعراض في وقت المساء أو وقت العيادات تكون مسكرة، فهني لازم تطلب الإمرجنسي على طول، تودي كلبك للعيادة لا علشان ما تخسره.